استشهد وهو بطل، كان قوي وثابت، ما اهتز قدامهم، مات بشجاعة، ومن كثر ما كان قوي وبطل استشهد بدون ما يعرفون لا اسمه ولا هويته، ما عرفوا اصلا انه هو ضابط. وانتشر مقطع للدواعش وهم يحققون معاه، فلما سألوه عن اسمه قال ان اسمه وسام فاضل داوود الجبوري، وما قال اسمه الحقيقي، وقال انه هو مجرد مصدر للشرطة العراقية ومو اكثر من كذي. انا مصدر، انا مخبر، لانه عارف لو قال لهم انه هو ضابط ما راح يتركونه ولا راح يقتلونه، ممكن انهم يقتلونه لكن بعد ما يعذبونه وياخذون منه معلومات كاملة عن كل وحدة الصقور وكل الناس المندسين بينهم، راح يأذي كل الناس اللي حوله. فقال لهم انه هو مجرد مخبر او مصدر، لانه معروف ان المصدر او المخبر ما عنده المعلومات اللي تعرفها الحكومة، فالمصدر ممكن يكون موظف، ممكن يكون عامل، او ممكن انه هو يكون سجين سابق، مهمته بس انه هو يشوف وينقل معلومات للشرطة، وهني ينتهي دوره، يعني ما في اي فايدة.